هعرفك النهاردة ترتبي نفسك وتخلصي محشي في اقل وقت واقل مجهود ويطلع معاكي مرتب وشكله يفتح النفس. وكمان تعملي فراخ مشوية في قلب المحشي بتطلع خطيرة. وهعرفك المعيار المظبوط بالكوباية عشان تتأكدي انك ماشية صح. يلا بينا نشوف جهزناها ازاي. اول حاجة ابتديت بيها خالص، جبت الكرنباية وبقورها من فوق، بنشيل كل الجزء الناشف ده علشان ايه؟ بسويها بحالها، بحس ان الطريقة دي مريحة وبتنجز معايا وقت. بصوا حاولوا ان انتوا تخلوها كده خالص علشان ايه؟ لما نحطها في المية تبقى مفرودة وتستوى كويس. نزلت بقى من اول ما المية غلت، جبت اكبر حاجة عندي عشان انزل بيها كلها مرة واحدة. ونزلت اول ما المية غلت نزلت بيها، مش بحط اي اضافات في المحشي خالص. حابة تضيفي كمون ضيفي. بفضل افتح في الورق كده عشان ايه؟ كله يستوي ويدخل المية بينه كله، مياخدش معايا وقت. واضغطي عليه كده وسيبيه بس بين كل طبقة وطبقة دقيقتين بس. يعني انا شلت الطبقة دي، كان سخن. بتشيلي الطبقة، واول ما بتشيليها بتشيلي التانية بعدها بدقيقتين بس او اقل كمان، يعني مش بياخد وقت خالص. شايفين؟ في ثواني تقدري تشيلي الطبقة اللي بعدها، فتلاقي الكرومبة كلها ما اخدتش معاك 5 دقايق. فاهميني؟ بس كده هنخلص بقى كل الكمية بين كل طبقة دقيقتين زي ما قلتلكوا. وناخده بقى ايه؟ انا بسيبوش يستوى قوي وما بغسلوش بمية، بس بحيث ان هو يكمل سوا بالبخار ده. فاهمين؟ بعد كده بقى هنقطعه بطريقة مرتبة بتخليكي ما تاخديش وقت في اللف نهائي. في ثواني تلاقي كل حاجة منظمة ومرتبة قدامك وبتخلصي لف في ثواني. بجيبه وبقوم قاسمة الورقة نصين وبشيل العود الناشف ده، وببتدي بقى ابرمها. اكيد يعني الشرح باين. وبقص بس الترتيب في الاول بس عشان ايه؟ يطلع الصبع مظبوط. وباخد ايه؟ بعمله عشان يطلع المحشي كله مرتب وكله نفس المقاس. بقيس 3 صوابع كده وبفضل ماشيه بقى على كل المحشي كده، وبقوم رصاه قدامي. هعمل معاكم كمان واحده. بجيب الورقه وبقوم قسمها نصين، وبشيل اللي هو العود التخين ده، ما بينفعش يتحشى فبنتخلص منه. وبقوم برماها. تفضلي تلفيها بقى، لفيها مظبوط عشان ايه؟ كل ورقة تطلع مظبوطة، يعني كل الورق يطلع نفس السوا. اهم حاجة ان انت تعملي بنظام وحب عشان الاكل يطلع معاكي كويس. انا عارفة ان كلكم بتعرفوا تعملوا المحشي، بس في بنات لسه متجوزين او متغربين او كده ومش بيعرفوا يعملوه. لان انا كنت واحدة زيكم، اول ما اتجوزت ما كنتش بعرف اعمل محشي خالص. فمع الوقت اتعلمته وما كانش بيستوي معايا. مش عارفه ليه النص عندي ما كانش بيستوي نهائي. لحد بقى ما فضلت اتعلم واحده في واحده لحد ما بقيت ايه؟ شاطره فيه جدا. ممكن تقطعيه كده لو انت عايزه تسهلها عليكي، بس انا بحب ان انا اقطعه يعني بجيبها تشوفوا دلوقتي بعملها ازاي. بجيبها وبقطعها وانا بعملها. دي واحده بقى ايه؟ متقطعه خالص، فهعرفك بقى تعمليها ازاي. بتفتحيها وبتشيلي الجزء اللي مش نافع ان احنا نحشيه كده، عشان لو جينا نلفها الورق ما هيبقاش مظبوط. فدي تعمليها على ايدك كده واحده واحده وتقطعيها، وتشيلي كل اللي مش كويس فيها. خساره نرميها، حرام. بصوا، اللي ما بينفعش اللي بينفع بعمله، واللي ما بينفعش بشيله وبعمل اللي بعدها عادي. بس كده خلصته ورصيته وهسيبه بقى قدامي، ونجي للمرحله التانية. نعمل بقى الصلصه بتاعه المحشي. اهم حاجه في المحشي الصلصه بتاعته. فاول حاجه نزلت بنص كوبايه من الزيت ومعلقه كبيره من الزبده. لو عندك دي زبده بلدي، لو عندك سمنه حطي برضو، انا مفيش عندي الا زبده. وجبت 3 بصلات كبار، المحشي بيحب البصل، بحب البصل الكتير بيبقى خاطر فيها. فجبت 3 بصلات، واول ما دبلوا بس نزلت بمعلقه كبيره من الثوم. ونفضل برضو نقلب فيهم. محشي الصيف فما بحبش ان انا احمره قوي عشان ما يبقاش تقيل. يعني هو بصوا انا هوريكم اللون، مش ذهبي قوي ومش فاتح قوي، اللي هو وسط. انزل بقى ايه؟ بكيلو وربع كده من عصير الطماطم، وما بنصفهوش. عصير المحشي ايه؟ عصير طماطم المحشي بنصفهاش. ونزلت بمعلقه صغيره من ال7 بهارات ومعلقه من الملح بس. هنحط التوابل على المرتة بتاعه المحشي. هنقطع بقى الخضره، قطعيها ناعم على قد ما تقدري. انا ما بحبش اضربها في الكبه، يعني حاجه لا البصل ولا الشبت بحب اضربه في الكبه بتاع المحشي، بيطلع ليه طعم كده سبحان الله. وقطعته بقى ايه؟ شرايح صغيره ونحطه في طبق.
ونسيبه برضو قدامنا، ويبقى كده ايه حاجة وخلصنا منها. دايما وانت بتعملي المحشي رتبي كل حاجة قدامك، عشان ايه المطبخ زي ما اتفقنا يفضل نظيف وكل حاجة قدامك ومش ناسي حاجة. بس كده نعمل بقى المرتة. جبت بقى 7 بهارات وفلفل اسود وكمون، كل دول معلقة صغيرة، وكمون وكزبرة، وفضلت اعمل فيهم امرة فيهم جامد، ونزلت عليهم بربع كوباية من الزيت والخضرة اللي احنا قطعناها. ونجيب بقى ايه 3 كوبايات ونص من الرز. انتي حاولي عايزة تقللي الكمية قللي، بس انا بحب اعمل محشي يومين ما انا مش هتعب في يوم وتاني يوم اعمل تاني. وبعدين نزلت بقى بالصلصة لما تهدى شوية، يعني ما بنزلش بقى سخنة قوي ومش باردة قوي، تهدى بس شوية. ونقلبها بقى كويس. انا هنا الطبق صغير، فهحطها في الحلة عشان اعرف اقلبها كويس. هو طبق صغير، قلبها كويس وخلي كل المكونات تندمج مع بعض. وهنزل بيها بقى في الطبق تاني عشان انا هرص في الحلة دي. هنسيبهم بقى ايه على جنب لحد ما نعمل تتبيله للفراخ خطيره، ونشويها على الجريل تاخد بس صدمتين من الجنب، وبعدين بنحطها في المحشي. هتتفرجوا ازاي بعملها دلوقتي. بتطلع مشويه تحفه، بتطلع بصوا طعمها جميل قوي. اول حاجه جبت الفرخه وقسمتها من عند سلسله الظهر، وبفتحها بس كده بايدي، مش هعمل فيها اي حاجه تانية، لا مش هقطعها، هسيبها زي ما هي. وبتطلع دايبه يعني، بمسكها كده هتشوفوا في اخر الفيديو بتنهار هفتحها بس عشان ايه تشرب من كل التتبيله، بس انا عايزه الجلد يفضل زي ما هو، شلت كده الجلد، وبدأت ان انا اقطع كده شرايح. وهعمل برضو في الصدر نفس النظام، هنزل الجلد واديها شرايح كده بس عشان ايه التتبيله تدخل بينها ويبقى طعمها حلو، شاربه من كل التتبيله. ناخدها بقى نغسلها كويس ونجهز التتبيله. ربع كوبايه من الزيت وعصره ليمونه، ده النص التاني. والبهارات بابريكا وكركم وتوم باودر وبصل باودر وروزماري وملح وسبع بهارات وفلفل اسود، كل دول نص معلقه صغيره. نفضل بقى ايه نشرب كل التتبيله بينها. لو وصلتوا لحد هنا متنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات وتكتبوا له رايكم. بس كده ناخدها بقى على الجريل، سخنته كويس، وبعدين نزلت بمعلقه كده كبيره من الزيت، ما تكتروش. وننزل بقى ايه نصدم بقى الفرخه، وننزل باقي التتبيله عشان ايه تتشربها كلها. اول ما اخدت لون وبقى لونها يعني ده اللون المناسب، اقوم قلبها على الجنب التاني، واروح احشي بقى اول صف علشان تكون خلصت، اقوم حطها في النص. تفرشي بقى تحت ممكن عودان من الخضرة اللي احنا طلعناها، او ورق مقطع عندك، ورق حلو اي حاجة. المهم ان انت لازم تفرشي تحت عشان ايه اول طبقة يعني لو اخدت لون كده ما بتبقاش طعمها حلو، فلازم تفرشي لها. وبعدين نزلت بالطماطم، بتدي للمحشي بعد ما يخلص لون حلو. هنجيب بقى اللفة، بصوا بمنتهى السهولة هجيب واحدة على طول واحدة، وهقوم حاطه فيها شوية حوالي معلقة صغيرة كده او اقل، ونقوم لفينها وانت بتلفي ابرمي كويس ونضفيها، اهم حاجة ما يبقاش فيها رز، بتطلع نضيفة وشكلها شايفين صغنون وعسل ازاي. على طول سهلة يعني بياخدش منك وقت. شايفين اهم حاجة تنضفي اي رز يجي في ايدك. خلاص كده رصيه بقى، ممكن ترصيه دواير او شرايط كده زي ما تحبي، الرصة دي زي ما تحبي وزي ما بتعرفي يعني براحتك عادي. انا بحب ان انا الفها دايرة، بعد ما اعمل 3 صفوف هنلفها دايرة وخلاص. بس حاولي نصيحة مني بقى، حاولي ان انت ما تلزقيش المحشي في جنب بعضه، عشان ايه كده ممكن ما يستويش. وانا كنت في الاول ما بيستويش منه في النص عشان كنت برص رصة اللي هو ايه مفيش نفس بين بعضه فده غلط. لو المحشي بيستويش منك ما ترصوش كويس، يعني ايه اللي هو لازم تسيبه بينه فضلات كده. رصيت اول طبقة ايه بقى، والفرخة اللي احنا شويناها بقى ننزل في النص، ونكمل بقى بقيتها محشي ونرصها عادي ولا كأن يعني هترصيها هتطلع مظبوطة وخطيرة. شايفين الفضلات دي بتملاها بقى
بورق كرنب. ولسه هنعمل فوقها برضو، مش هنسيبها كده يعني، هنفضل نلفها لحد ما تختفي خالص. حاسه ان انا رغايه قوي. الفراخ في المحشي بتنقل المحشي في حته تانية، والفراخ بتتنقل حته تانية برضو، بيبقى طعمها بجد حلو كده. قعدت بقى على الارض وخلصت كل وخلصت كل الحله. قطعت واحد من الفلفل الاخضر شرايح رفيعه، بتديله طعم حلو برضو. والمعيار بقى، اهم حاجه في الرز في المحشي الرز، المعيار. 3 كوبايات ورز 3 كوبايات ونص من الرز. اخده معايا 3 كوبايات الا شويه صغيرين من الميه دي، ميه على شويه صلصه بس، لان ما حطيتش فيها مرق، لان كده كده الفراخ اصلا هتنزل مرق وهتدي لها طعم خطير. اول ما نشف شايفينه عايزينه فيه، مكناش نغطيها. بس اول ما يقع معاكي كده تمسحيه على طول، ما تسيبيش النار شغاله عليه علشان هيتحرق وما عادش هتعرفي تنضفيه. دي نصيحه مني يعني، ملهاش دعوه بالفيديو. بس بقى نشيل الفلفل والرص اللي انا برصه ده للتصوير بس، ملوش علاقه، انا هرميه دلوقتي. هرميه في الصينيه. جبت بقى الصينيه وننزل عليه، بس انا مكنتش عايزه انزل بالفرخه عشان التصوير برضه ما تنزلش مره واحده، فهفضل كده بس المحشي وهشيل الفرخه بمعلقه وهنزل بيها. دول بقيتين محشي، ننزل بقى بالفرخه. وبس كده خلصنا الفيديو، يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم بقى الفيديو متنسوش لايك وتشيروا الفيديو لاصحابك عشان يوصل لاكبر عدد. عاملي لايك. اشوفكم في وصفه جديده، مع السلامه.